بطل الرغوة الاحترافي مستر كلينر ال professional، مع المسدس، مع الصوندة 12 متر، مع مضخة الشادر الأصلي استيراد خاص لدى شركة الشادر الأصلي، مع شامبو 5 لتر، شامبو 5 لتر أمريكي. هذا العرض اليوم سويناه مع عاكفة، مع كف. تعال سوي لي بالكف، هذه كف يجيها هديه، لان هذا شامبو لمس مو بدون لمس. هذا الموديل اللي وصلنا اليوم لمس، شوفه كف ويا هديه يجيك. هذا الكف يجي فقط ويا الشامبو. سوي لها مثلا، شوف الكثافة مال الرغوه، باوع شوف الكثافة مال الرغوه. هذا شامبو لمس. اي امسح امسح عافية كله كله. اي. شوف هذا الكف، هذا ناعم جدا، ما يأذي السيارة، ما يشخطها، كف ناعم جدا. هذا العرض اليوم سويناه شامبو لمس امريكي، شامبو لمس امريكي. شوف شنو يتكون من العرض، شوف من كف هذا، شوف يتكون من كف غسل هذا اللي بيد الولد، مع بطل، مع مسدس، مع صوندة 12 متر، مع مضخه، مع شامبو 5 لتر، مع تحويله، مع عاكفه. تعال شد لي عاكفه، تعال شد لي العاكفه، شد لها العاكفه. ايد وحده، اسحب، هاي كلها quick release، هذا السريع، اسحب قاعد. شوف هذا العرض كامل. احنا مثلا سوينا هذا، شوف شوف القوة المضخه. المضخه طبعا هذه مالتنا قوية جدا، لو مو قوية ما تطلع حيشه رغوه، تعرف شلون؟ لو مو قوية ما تطلع حيشه رغوه. شوف الرغوه شلون الراقية سوتك اياها. هذا العرض كامل، شوف هذا العرض كامل. بعد شنو عندنا وياه؟ اذا تريد blower تنشيف راح لكم تجربه عليه. شوف هذا عرض كامل يجيك هو والعاكفه والشامبو والكف مال الغسل، متوفر على شركة الشادر الاصلي، بغداد كاظميه، شارع 60، عمارة البتول. اللي يحب يزورنا اهلا وسهلا. شوف الكفاءة مال المضخه، شوف الكفاءة مالتها، شو مضخه راقية. شوف من تسحب من السطله، من السطله تسحب مي، حاطيها سطله وتسحب مي. هاي مضخه مال شادر الاصلي وتدللون.